وبركاته. اهلا وسهلا اصدقائنا ومحبينا ومشاهدينا في قناه كناريا العريان. بنرحب بيكم في حلقه جديده من حلقات كناريا العريان. طبعا انتوا النهارده يمكن شايفين النهارده زي ما انتوا شايفين كده مزرعتنا الصغيره الجميله بدات تكبر اكتر واكتر، وانا هشاور بس دون زي ما انتم شايفين. بسم الله ما شاء الله تبارك الله احسن خلقين، اللهم زد وبارك. دون اولاد تيمور وشفيقه اللي احنا كنا عملنا معاهم الحلقات اللي قبل كده. انا عايز اوريهم لكم بطريقه احسن. تمام، طلعناهم خلاص، فطمناهم بقى وطلعناهم فوق في المطار بتاعهم. وبرضك عشان خاطر زياده التاكيد، دون الاب بقى اهوت، ادي الحاج تيمور اهو. وفي مفاجأة جميلة جدا بقى احنا هنوريها لكم دلوقتي، وهي الحاجة شفيقة. الحاجة شفيقة بسم الله ما شاء الله اللهم زد وبارك، يعني بدأت تحضر وبدأت تجهز للوش التاني بتاعها. هنفرجكم بقى. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله اللهم زد وبارك. عايزين بس نكمل دي عشان لسه ليه موضوع كده. لازم لما تيجي تفتح البياضة بتاعتك حط ايدك تحت كده، عشان خاطر النتايه متعوده طبيعي اساسا ان لما بتيجي تبيض بتخلي البيض بتاعها على الحوافر. فهي دلوقتي حاليا الحاجه شفيقه بتجهز للوش التاني بتاعها. وزي ما احنا عارفين احنا بدايه موسم التكاثر وتعشيش للطيور بمختلف انواعها، هو بدايه شهر 9. وده باذن الله كده زي ما انتم شايفين كده. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله ما شاء الله اللهم زد وبارك. هي دلوقتي 2 4 دي كده 5 حصوات رمياهم همت في الوش التاني بتاعها. وزي ما انتم شايفين هي عماله تقلش في الريش بتاعها، وربنا يبارك لنا فيهم. دعواتكم كده ان شاء الله تتفرجوا على منتج في الوش التاني بتاعهم. هي حريصه جدا زي ما انتم شايفين، هتتجنن عليهم. يعني بص حريصه جدا على بيضها، هي زي ما انتم شايفين عماله تخش وتطلع، هتتجن في الوش التاني بتاعها باذن الله. دي تيمور وشفيقه هم زي ما انتم شايفين هم كده. دودو ماسكه اهي النهارده، هي اللي ماسكه الشنل. عندنا فوق بلبل وبلبله. بلبل وبلبله دول بقى حكايتهم حكايه. بلبل وبلبله دول ليهم مواقف معانا. هو جرى يجري على جوه اهو زي ما انتم شايفين، جاي يجري على جوه. وهنفرقوا على بلبله. تمام، برضك هي بسم الله ما شاء الله دلوقتي حاليا حاطه الحصو بتاعها. تمام، يلا بلبله اطلعي. طلعت اهي بلبله زي ما انتم شايفين. بلبله بتجري على طول على بيضها. وبلبل تمام فوق اهوت زي ما انتم شايفين. بلبله حطت الحصو بتاعها خلاص. وهي لغايه دلوقتي عشان بس الكاميرا بس مش هتقدر تجيب الارتفاع ديت، حاطه دلوقتي 4 حصوات زي تيمور وشفيقه. وبرضك عشان برضك زد اكيد كان عندها الحصوه الخامسه. الحصوه الخامسه زي ما انتم شايفين اهيت، دي الحصوه الخامسه بتاعتها. هنا بلبل وبلبله دول اذكياء جدا، يعني عندهم حته الذكاء بالفطره. بلبله لما ما بتلاقيش بيضه متخصبه بتبتدي ترميها بره العيش. ففوجئت دلوقتي انا وبعمل تشيك كده، ببص على الاقفاص وببص على الفروخ الصغيره وببص على الناشئين التانيين دول اللي هفرجكم عليهم في الحلقات اللي جايه ان شاء الله. لقيت الحصوه ديت او البيضه دي لقيتها مرميه في اسفل القفص بتاعهم ديت، رميتها بره البياضه. لما جيت كشفت على الحصوه ديت، وهوري لكم دلوقتي طريقه الكشف ازاي عن يعني البيض المتخصب والبيض اللي مش متخصب. لقيت البيضه مش متخصبه. اذا اللي عايز اوصل له دلوقتي ان بلبله يعني حد ذكي جدا، رمت على طول اول لما لقت البيضه مش متخصبه قامت رميها هي اوتوماتيك. لان انا لسه يعني نصيحه لكل مربي او كل غاوي، ما تكشفش على البيض بتاعك الا غير بعد اخر بيضه ترميها النتايه. خلينا نتفق على هذا المبدأ، لأن التخصيب ما بيبدأش من أول يوم، التخصيب بيبدأ مع 3 يوم أو 4 يوم. أنا هعمل محاولة هشارككم فيها. أدي البيضة هيت وأنا معلمها. البيضة ديت أنا هحاول أحطها مع تيمور وشفيقة، لأن تيمور وشفيقة بصراحة الذكر والنتاية حنينين. هشوف مدى ذكاء تيمور وشفيقة في إن هم هيحتضنوا البيضة دي ولا هيطردوا البيضة دي بردك بره البياضة بتاعتهم. خلينا نشوفه مع بعض المرحله ديت. لما تيجي تكشف على البيضه هتقول لي ازاي بتكشف على البيضه اذا كانت متخصبه ولا مش متخصبه. هقول لك ان انت ممكن تجيب الموبايل بتاعك. طبعا هي مش هتنفع في المكان اللي احنا فيه ده دلوقتي، عشان احنا المكان اللي احنا فيه ده الاضاءه عاليه جدا، فهي بتحتاج ان تكون الاضاءه منخفضه. تعالوا يلا بينا نشوفوا البيضه
متخصبه واللي مش متخصبه ازاي بنشوفها. زي ما احنا شايفين كده دي البيضه اللي احنا قلنا عليها رموها بره بلبل وبلبله. وزي ما انت حضرتك شايف كده بتجيب كشاف في الموبايل بتاعك وبتبتدي تسلط الضوء على البيضه بالمنظر ده كده. طبعا زي ما انتم شايفين البيضه مش عارف اذا كانت واضحه معاكم ولا مش واضحه، البيضه فاضيه ما فيهاش اي حاجه خالص، فبالتالي نسبه التخصيب فيها نسبه قليله جدا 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 جدا، وبقيه البيض بتاعها مخصب. ده وارد طبيعي جدا انه ممكن يكون في اي طير، يعني ممكن احنا نكون قللنا في نسبه الاملاح شويه وفي نسبه المعادن شويه، ولكن بقيه البيض باذن الله يطلع على خير في المرحله اللي جايه. ده اللي انا اقدر اقول لكم ازاي تقدر تكشف على البيض او الحصو بتاع اي نوع من انواع الطيور اللي انت مربيها عندك. فبتبتدي بتسلط الضوء زي ما انت شايف كده الموبايل، موضوع بسيط جدا، في مكان مظلم زي ما انا عامل كده، وبتبتدي تقرب منه كده، مش عارف بقى انتوا كده حضراتكم هتشوفوها، فهتلاقوا البيضة مش متخصبة زي ما انتوا شايفين كده. على العموم خلينا ننتظر المرحلة اللي جاية كده. احنا دلوقتي في مرحلة التقاصر، احنا عندنا يعني تيمور وشفيقة حاطين الحصو بتاعهم زي ما انتوا شفتوا، والبيضة ديت انا معلمة هحطها مع تيمور وشفيقة اشوف رد الفعل هيكون ايه، لان انا عايز اشوف بس مدى قدرة ذكائهم. وفي نفس الوقت كده ولا كده هم لسه بيكملوا البيت بتاعهم، فهنشوفوا الايام الجايه هتسفر عن ايه معانا في الموضوع ده. خليكم متابعين معانا، بس كل اللي طالبينه منكم اعزائنا مشاهدي قناه العريان ان مشاركه القناه وسبسكرايب للقناه، وتابعونا باذن الله، يا رب نفيدكم باي معلومات تفيدكم في المرحله الجايه. شكرا لكم.